السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تكونوا بخير بصحة وعافية. أنا الحمد لله راني في نعمة، ربي يدومها علينا وعليكم إن شاء الله. كما راكم تلاحظوا معايا اليوم جيتكم فيديو جديد، فيديو تاع خياطة. كما شفتوا في أول صورة خياطة طقم بيبي كنت خيطته، يعني مشروع رائع للمبتدئات اللي تبغي تعاون نفسها ولا. بصح في هذا الفيديو جبت لكم طريقة خياطة الدرع. يعني كاين بزاف يلاقوا مشكل وما تجيهمش la finition شابة. الطريقة اللي درتها لكم اليوم طريقة متحوفة محدة، يعني كلشي بالطبع والشان. يعني شريت متر تاع قماش imprimé 20 mille و mini 20 mille، وهذه جوزيفين تنباع بالبوبينة، انا كانت عندي للامانة. هذيك المترة تاع ال imprimé دارت لي الحاف كبير كما تشوفوا هذا، ودارت لي هذا الدرع ومخدة مخلط بال uni بطبيعة الحال. تشوفون الدرع هذا القطعة الفوقانية هذه اديت فيها 20 سنتيم وحددتها على المنتصف، ومن بعد جبت هذوك الأطراف من ومن حددتهم ولصقتهم كيما ال biais، ومن بعد عاودت قلبت الكتان. ان شاء الله تكونوا فهمتوا عليا. نحاول ان شاء الله المرة الجاية اني نصور لكم الطريقة بالتفصيل، لاني ما كنتش مقررة بلي غادي نصور، فجاة تاني جيت في الدار قلت والله مين نشارك معاهم هذا الروتين. يعني هنا تركبي جوزيفين بينها وبين هذاك القطعة الفوقانيه تاع ال uni، تلاحظوا معايا. وبعدها تجينا في الزاوية ديري كفه صاير داير. شي الشيرات اللي نوصيكم عليها لازم تكون خدمتكم يعني مضبوطة محده، تكون مفينيه باش الزبونه تاعكم تطلب عليكم مرة اخرى. يعني وحده كي تخدم باتقان، يعني ماشي تخدمي وصاي، لا خدمي حاجة خدميها من قلبك، ربي هكا يجازيك عليها ويرزقك من فضلها الواسع. voilà كما تلاحظوا معايا هنايا نقوم بكفه خفيفة، و même temps راني نحدد بيدي باه تجيني plat، يعني تجيني مستوية على استقامة واحدة، يعني ما تجينيش مكمشه ولا معرجه ولا. voilà سامحوني كنت نخدم باليد، يعني ما نعرفش نخدم باليد الاخرى ملي تشد الكتان لا غالب، التصوير شوية كان معليش، المهم تدوا فكرة وصح خليكم التصوير. شيرات اللي وصلت لهنا ان شاء الله دير تدعمني، دير j'aime، subscribe، تعليق شباب كيفكم هكا باه نتشجع ونزيد نحط لكم فيديوهات. سمحوا لي الشيرات اليوم راني شوية مريضه la grippe، mais معليش كنت نحط لهم la vidéo هكا اي وحده بغات تخدم ديرها cadeau لاختها، لاي وحده عزيز عليها. voilà انا كي تجي في ال coin ماذا بيك ديري هذاك المثلث باه تجيك طريقه مليحة. انا للاسف ما بانتليش في التصوير، شغل كي يكون فيديو normal كي نديروه هنا في المونتاج على اليوتيوب يصغار. تلاحظوا هنا معايا تثنيها، ديري داك المثلث وتعاودي تثنيها، يعني تجيك finie علامة. ما تخافوش منها، خطره تضيعوا، خطره تجيك شابه، خطره وين نوصيكم بعد هي الحداد غادي يصنع لكم كامل الخدمة تاعكم. ما شاء الله. وهنايا طريقة ثمن البيع كل وحدة حرة، يعني تدير ثمن السلعة تاعك وتضربيه في 2. مش حاجة غالية بزاف. وغادي نزيد نحط لكم فيديوهات اخرى تاع l'andouillette، تاع drap تاع فيتنام. راني مصوره بزاف فيديوهات، ان شاء الله يكون عندي الوقت برك ونحط لكم. نتمنى منكم الشيرات اللي وصلت لهنا، نعاود نأكد، دير j'aime، subscribe، تعليق شباب، دعما للتشجيع. هاي كما تلاحظوا معايا، هاي اخر كي جا fini، الله يبارك. والى هنا وصلنا الى نهاية الفيديو، ما علينا نقول لكم سلام، تهلاو في رواحكم.